السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن فصل الشتاء جاء، البرد والإنفلونزا والقحة والنشلة والسعال كلها انتشرت بين الناس وبالذات بين الأطفال. شلون نعالجها؟ والآن في هذه الحلقة إن شاء الله راح تتعرف على أقوى مضاد حيوي بكتيري وفيروسي لعلاج كل مشاكل الجهاز التنفسي. تستطيع عمله في بيتك ما بأي آثار جانبية، وتستطيع أن تعالج فيه كل هذه المشاكل اللي ذكرناها ولجميع أفراد العائلة. إيش هذا العلاج العشبي الطبيعي الرائع؟ أولا نأتي بترمس شاي، يعني ترمس يغلق والمي اللي داخله يظل ساخن طوال اليوم. نضع فيه المقادير التالية: ملعقتين طعام من أزهار البابونج، ملعقتين طعام من بذور اليانسون الغير مطحونة، ملعقة شاي من القرفة المطحونة أو 3 أعواد من القرفة بحجم أصبع اليد، 10 بسامين من القرنفل غير مطحونة، ونصف ملعقة شاي من عرق السوس المطحون. نصب فوقه ماء يغلي ونقوم بغلق هذا الترمس مباشرة حتى لا تتغير الزيوت الفعالة. نتركه لمدة 2 أو نعمله في المساء ونتركه إلى اليوم الثاني في الصباح نبدأ باستخدامه. إذا كنت مصاب بأي مشكلة في الجهاز التنفسي تفتح هذا الترمس، تحضر فنجان قهوة من هذا الصغير وتتناول نصف فنجان كل 2 بالضبط من هذا الشراب. تستطيع تحليته بالعسل إذا ما كنت مصاب بداء السكري، وما في مشكلة على الناس المصابين بارتفاع ضغط الدم إلا إذا كنت تأخذ مميعات الدم، لأنه هذه التركيبة هي أيضا مميع للدم، تستشير طبيبك قبل استعمالها. ولكن بشكل عام هذه التركيبة الرائعة اللي تحتوي على أطنان من مضادات الأكسدة والمضادات البكتيرية والمضادات الفيروسية، واللي تعمل على كل أنواع وفصائل البكتيريا والفيروسات، حتى اللي عندها دراج ريزيستنس أو ما نسميه بمقاومة العلاجات الصيدلانية. تستعملها لكل أفراد العائلة، تسكن السعال، تخفف كل الأعراض، ترفع مناعة الجسم، وبنفس الوقت ما بها أي آثار جانبية كما قلنا لكم، وتستطيع عملها في منزلك وموادها موجودة في كابينة مطبخك، وتجنب نفسك الآثار السلبية للعلاجات الصيدلانية. وهذا إن شاء الله تعالى موضوعنا في هذه الحلقة. ننشر هذه الحلقة، خلي الناس يستفادون ويتعرفون على الطب الحقيقي، ولا تنسانا من دعائك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.